السلام عليكم شباب، صدق كيف فرج قناة Gaming ابو كبر المقدمة. ما تفهم اي شيء من عندها، بس خلنا نسوي هيك عم تروح شوية الصوت. شباب، هالمرة ما راح انشر تاكسي، غير مرة، لان تشكل وبالي ما ادري ايش فيه. طبعا اليوم من النجف للبصرة. يا الله، بسم الله، نبدأ على بركة الله. طبعا شباب، مشكورين جدا جدا على 27 مشترك. طبعا شباب، انا لحد 2024 1/21، يعني او قبل لا يبدي امتحان نصف السنة بيوم واحد. اذا صعدت صعدت، اذا ما صعدت ان شاء الله انزل شروحات، واذا من يصعد الشروحات الا انزل العاب، يعني فهمتوا انتم؟ خل نروح نشوف الشاحنة ونجيكم، لان طارت دقيقة بالمقدمة. ديم يا عيال، باع الاجواء شباب، شو تقولون؟ الضوء لا مو حلوة. شوفوا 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 شوف ابو كرار، عمي شوف ابو كرار شلون راح يطلقها. باع، تعلموا تعلموا من ابو كرار، تعلموا تعلموا من ابو كرار الاسطورة، تعلموا تعلموا. شلون تفشلنا تفشلنا، خرابيك خرابيك، تفشلنا والله، تفشلنا تفشلنا. لا حبيبي، ما نتفشل ما نتفشل. خلنا وج light او لا، يلا هيش، لا تعودتوا شوي تشوفون ما تصير ملل. طبعا اليوم شباب راح نسويها نص هاي الحلقة العاشرة جزء اول، اكو جزء ثاني هم حلقة 10، يعني فهمتوا؟ لا، راح اسوي جزء واحد لان 15 وتقبط، ننزل غير شاحنات، يعني غير العاب شاحنات، يعني اعذرونا. يلا، طبعا نص اللي بالمدرسة قالوا لي محتواك زربة. والله انتم زربة يا اولاد هاي، اي والله يا اولاد هاي. شنو هاي الطسة شباب؟ شلون سيارتي شو ما تدوس؟ شنو؟ what؟ شكو شباب؟ هاي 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 هاي، تدرون اني شو محمل؟ محمل شو اسمه؟ محمل اسود جاي يرفسون بالشاحنة. طبعا هاي واقعية، يعني علمكم علمكم شو قد اسحق. طبعا هذا تهديد العلاء، علاء ورب الكعبة اذا ما اخلي الماي بحلق خدودك، حلق خدودك، يلا مشيها، ما اطلع اسمه حيدر يا كلب. شلون تنقعني لك بالمدرسة؟ الشباب، على طار المدرسة يا اخي، والله فشلة، ايش قد اتفشل. يعني تخيل معلم ابو الانجليزي قومني، okay، اكو قاعدة تقول use shouldn't او shouldn't. فول بنزين شباب، ايه راح نفول بنزين بهاي الردمة ايه. فقلت له استاذ، اول شي نحط you. قال لي شنو you؟ اقعد اقعد. قام طالع ثاني، قال له شنو نحط؟ قال له you. قال له صحيح استاذ، انا ايش قلت لك؟ انا اريد افتهم، انا ايش قلت لك؟ يعني قلت لك you لو ايش قلت لك؟ قال لي انت ما اكدت، اذا ما اكدت يعني جوابك هذا يطلع غلط. قلت له لا استاذ، شلون؟ فالطلاب قامت تضحك علي، يعني قلت للطلاب، قلت لهم شو قدامكم يا راضي محمد صادق هذا حاطه يسجل. قال له محمد صادق، قال له قل محمد سجل اسمه حيدر كرار وحط عليه ثلاث اكسات. قلت له استاذ، ليش ثلاثة؟ تكملها أربعة. قال له ها تكملها أربعة. قلت له لا استاذ، الشاق الشاق. فول بنزين، يلا شباب، راح نفول ب 2000، 3000، 4000، 5000، احنا نحسبها هيك 6000، 7000، يلا هاي 10 اكرامية. بق خل نزل ال tire، نزل ال tire، اسوي ويو، هاي الويو ويو لك، هلا شوف الويو ويو، اكل عمي. والله لو اركب سوناتا يا معلم ما تمشي هناتا. ول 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 ول. ويلك يا قاع ولا لا. شنو شنو؟ حبيبي، حرك. وال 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 وال، والله لركب سوناتا وامشي 110. هاي هاي، شوفي وي وي وعمي، الا ضيم الا ضيم. واحد عراق بعد تفحيط. العب زقزاق يا مرقص. وال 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 وال. نلعب زقزاق يا مرقص. طبعا راح امشي 665 كيلو، يعني اظل نص ساعة على ما اوصل وافتح تصوير. لا، ايش قاعد اسحق الكعبة شباب. طبعا ورا هاي الفيديو راح انشر هو عليها هيك طريق مظلم، وانزل قصص رعب. انزل 3 حلقات، نجحن ما نجحن نجحن ما نجحن بعد الشغلة ما توكل خبيز والله اقطعها. يلا ناصر نجيكم شباب. شو تقول حلقة الرعب؟ وش اسوي؟ احط لها هيج هيج لو هيج لو هيج، اقول هيج تصير حلوة. وما بقى شي نوصل شباب. طبعا كل حلقة اقول لكم راح نغسلها ونشحمها وانسى، والله العظيم الحلقة الجاية الا شحمها واغسلها على عناد المضغوط. شوي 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 شوي، بطئ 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 بين اللوفات والله. إيه إيه إيه. بشوف الحركة اللي راح اسويها. راح اسوي حركة فربوبندية. تعرفوا شنو طبعا شباب والله انا شو اسمه المعدل قال لي ما كلوفات، بس انا ما جاي تجي. هل هي مشروع المليون الذهبي؟ شنو شنو شنو؟ نسيت احط الهدين والله، نسيت احط الهدين. ها شباب قلت لكم واقعية يعني بيها لازم دين واشكال والوان. شلون نسيت؟ هاي الحلقة، هاي حط شنو هي هاي الشيء المشروع مليون ذهبي، مليون ذهبي. بقلاوة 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 طيبة بقلاوة طيبة بقلاوة. يا شباب لينا وصلنا نهاية الحلقة، لا تنسون لايك والاشتراك. وصلون 30، لا تدرون.